بعد هنبدأ بإذن الله تبارك وتعالى في مادة جديدة من مواد العلوم الشرعية، وهي مادة أصول الفقه. مادة أصول الفقه، وهذه المادة قبل أن ندخل فيها أريد أن أذكركم من باب وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين بما تكلمنا فيه في بداية دخولكم أو دراستكم المستوى الأول فيما يتعلق بطلب العلم والاهتمام به والمراجعة والحفظ والاعتناء بذلك. وذكرنا أهمية العلم. الإنسان إذا علم أهمية شيء سعى إليه، كلما زاد اهتمامه به كلما زاد سعيه إليه. فالعلم الشرعي مهم جدا للإنسان في دينه وفي دنياه. ونحن نعلم ما دمنا بفضل الله جل وعلا مسلمين، نعلم أن الدين أهم عندنا من الدنيا، وإذا كان الدين أهم من الدنيا فيجب أن يكون الاعتناء به والاهتمام به أعظم. ولذلك عندما نتكلم نحن عن أهمية العلم الشرعي يكفينا أنه سبب لسعادة الإنسان في الدنيا وفي الآخرة. ولاحظوا، ليس سبب لسعادة الإنسان في الآخرة فقط، بل حتى في الدنيا. حتى في الدنيا يطمئن قلبه ويصلح حاله ويعيش في خير وصلاح وأمن وإيمان. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن. إنسان يعيش آمن. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. ولذلك أسعد الناس في الدنيا هم الأنبياء. الأنبياء أسعد الناس وهم أتقى الناس وأخشى الناس إلى آخره. وبالتالي إذن كلما زاد الإنسان علما شرعيا ونفعه هذا العلم كلما كان أسعد الناس وأقرب الناس إلى الله عز وجل. ليس السعادة هي أن يكون الإنسان عنده متاع الدنيا بكثرة، ليس الأمر كذلك. يعني فرعون كان ملك ومع ذلك هلك كافرا. ما الذي فاده ملكه؟ هل استفاد من ملكه الآن؟ وهو كما قال الله عز وجل عنه: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. هل استفاد من ملكه شيء؟ هل ملكه سيدفع عنه شيء من العذاب؟ أبدا. وبالتالي مع أنه ملك لكنه لم يكن سعيدا، بل عاش شقيا في الدنيا شقيا في الآخرة. شقاء الآخرة واضح، وأما الشقاء في الدنيا فهو أنه يخطط ليكذب على الناس فاستخف قومه فأطاعوه، وخائف من أن يعرف الناس حقيقة الأمر فيعيش في وجل. ولذلك لماذا قتل كثير من الصبيان؟ خوفا من ماذا؟ خوفا من أن يسلب ملكه. إذن هو يعيش قلق، وإن كان أمام الناس ما يظهر ذلك. الناس يشاهدونه في أبهة الملك يحسدونه على ذلك، ولكنهم لا يعلمون أنه في مقابل هذا يعني يجلس يخطط ويستشير كله من أجل أن يحافظ على ملكه. يخاف من القريب ويخاف من البعيد خوفا من زوال هذه المتعة. وهذه أحوال متع الدنيا في الغالب، أن الإنسان يصيبه هم وبلاء حتى يحصل عليها، فإذا حصل عليها أصابه الهم والبلاء خوفا من نزعها وذهابها منه. وهكذا حال الإنسان في الدنيا. إذن هذه أحوال الدنيا. فما الذي انتفع منه؟ هل السعادة في المال كثير؟ قارون كان عنده مال كثير، طيب وبعدين هلك، خسف الله به وبداره الأرض. هل الشهرة هي سبب للسعادة؟ أبدا. إبليس أشهر مخلوق، أشهر المخلوقات أو من أشهر المخلوقات إبليس. كل الناس يعرفوا إبليس، ومع ذلك ليس هو أسعد الناس. وبالتالي ليس الشهرة هي سبب للسعادة. يكون إنسان ممثل أو ملحن أو مغن أو لاعب كرة أو نحو ذلك من التفاهات هذه،
ويشتهر ويتحدث عنه الإعلام، وهم يتقصدون ذلك، يتقصدون رفع حثالة البشر من أجل أن يهتم الناس بهذا ويعتنوا به. يعني لماذا المرأة الممثلة، مع أن معروف ممثلة، إيش معنى ممثلة؟ يعني والعياذ بالله لا تعتني بالضوابط الشرعية والأحكام الشرعية في غالب أحوالها، يعني لا تهتم بالحجاب ولا تهتم بقضية البعد عن الرجال، ولا تبالي بقضية مماسة الرجال والجلوس معهم، بل ربما تتساهل في قضايا القبلات والعناق إلى آخره. طيب كل هذا وقعت في الزنا، زنا النظر وزنا اليد وزنا القدم إلى آخره، لا يعني وبعضهم والعياذ بالله قد تقع حتى بزنا الفرج. أليس هذا بلاء؟ ومع ذلك انظروا إلى المجتمعات للأسف كيف يتعامل مع هذه المرأة التي في منظار الشرع هي وقعت في وسائل الزنا، وربما تكون وقعت في حقيقته، ومع ذلك يعني هي فاسقة، أقل الأحوال فاسقة، ومع ذلك في المجتمعات انظروا يشتهر أمرها وتتكلم كأنها يعني عضو فعال ونافع في المجتمع، وهي عضو مفسد في المجتمع. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. فبلاء حقيقة هذا، لكنه كما قلنا مقصود من أجل إفساد المسلمين لا بد من رفع هؤلاء الحثالة من أجل الإفساد. نفس القضية ننظر إلى الكرة والرياضة كإدارة، هي وسيلة للحفاظ على الجسم والصحة إلى آخره، لكن الآن أصبحت غايات، الآن أصبحت أماكن هناك تدرس كيفية لعب الكرة، فأصبحت غاية ومقصد عند كثير من الناس. لماذا؟ لأن فيها شهرة وفيها أموال، نسأل الله العافية والسلامة، وفي النهاية لعب وله. والله جل وعلا قد حذرنا من ذلك. يجلس الإنسان يتابع الكرة، يشاهد كرة أو يلعب الكرة أو يقرأ عن الكرة أو يسمع المحللين في الكرة، وهكذا حياته كلها لهو ولعب إلا قليل. يعني لو نام نومه أفضل، ثم إذا استيقظ أكل وشرب ودورة مياه، وبعد ذلك يعني كما قلنا كلما تفرغ هو بين هذه الأحوال. وإن كان يصلي دقائق معدودة. بالتالي أليس هذا بلاء؟ هل هذه سعادة؟ أبدا، هذا إتلاف للآخرة، هذا عدم اهتمام بالحكمة التي من أجلها خلق. ولذلك أسعد الناس هم أقرب الناس إلى الله عز وجل. وكلما زاد الإنسان في العلم النافع الذي يدفعه إلى العمل كلما زاد قربا إلى الله، وكلما زاد قربا إلى الله زاد صلاحا وسعادة في الدنيا والآخرة. ولذلك العلم الشرعي سعادتكم في الدنيا والآخرة، سعادتكم في الدنيا والآخرة. والمهم أن تتذكروا ما أخذناه في آداب طالب العلم، وهو أن يعلم أن العلم الذي يسعده هو العلم الذي ينفعه. وتذكرون كلمة الشافعي رحمه الله: ليس العلم ما حفظ إنما العلم ما نفع. وبالتالي إذا حفظتم أنتم العلم وفهمتم معانيه وعملتم بمقتضى العلم سعدتم في الدنيا والآخرة. وقد نبهنا سابقا أن طالب العلم الذي يطلب العلم الشرعي ينظر إلى سلوكه، هل أثر فيه العلم أو لا. يعني تذكري أنت عندما جئت تسجلي في المعهد، وبعد تذكري وضعك بعد انتهاء المستوى الأول، انظري إلى حالك الآن، هل أنت بنفس المستوى الأخلاقي الفكري؟ هل أنت متغيرة تشعري أنك متقدمة إلى الأحسن أو أسوأ؟ فإن كان الإجابة بأن العلم الذي تعلمتيه قدمك إلى الله عز وجل، شعرت أنك بفضل الله تغير أسلوبك في الحياة،
أفكارك أصبحت موافقة للشرع، اعتقاداتك موافقة للشرع، أصبح عندك همة من أجل إرضاء الله عز وجل، هنيئا لك العلم. إن كان العكس ففي هذه الحالة تحتاج إلى مراجعة الحسابات، أن تحاسبي نفسك قبل أن تحاسبي. العلم الشرعي يقدم الإنسان إلى الله، ولذلك ينتفع منه من عمل به، أما من لم يهتم به لن يحصل ذلك. ولهذا يتعجب الإنسان منا عندما يكون طالب علم شرعي وغشاش مخادع في الاختبارات، يغش ويخادع. هذا غريب جدا، كيف يكون طالب علم شرعي ومع ذلك يغش، مع أن الناس كلهم يحفظون هذا الحديث عن المسلمين: من غشنا فليس منا. كلهم يحفظ هذا الحديث. فإذا كان طلاب العلم لا يعملون به فمن دونهم من باب أولى. ولذلك ينبغي الحرص على العمل بالعلم، ما ننظر إلى اللذة الدنيوية فنخدع، لا ننظر إلى اللذة الدنيوية ونسعى إليها حتى ولو كان بالحرام، لا نفعل ذلك. إنما نجتهد في أن نحصل العلم الشرعي، ونجتهد في أن يؤثر فينا هذا العلم في سلوكنا وفي أعمالنا. هذا مهم جدا. ولذلك راجعوا أنفسكم أنتم فضل الله زلتم في المستوى الثاني، يعني المستوى الأول ليس بعيد عنكم. فاعلموا أن العلم يحتاج إلى مراجعة ويحتاج إلى استغلال الأوقات. فلذلك الأوقات التي تتفرغون فيها اجتهدوا في مراجعة ما سبق، وكذلك اجتهدوا أيضا بدراسة وحفظ ما يأتي أولا بأول. يعني الطالب العلم الذي يحفظ أولا بأول يستطيع أن يجمع ويستفيد، لكن تأتين أنت قبل الاختبار بيوم أو يومين ثم تقرأين وقراءة عابرة، كما للأسف إجابات بعضكم في الاختبار تدل الحقيقة على أنها ما فهمت ماذا يقال، أو أنها للأسف لم تكلف نفسها المذاكرة والمراجعة، بل والبعض تكتب إجابات واضح أنها حفظت رسم الحروف ولم تفهم المعاني. وهذه مشكلة حقيقة. العلم الشرعي ليس المقصود أن أحفظ من أجل أن أختبر فقط. علم الشرعي فهم، لأني أحاول أن أكون عالم، أن أكون طالب علم، أن أكون داعية، فأفهم الدين من أجل أن أنقل هذا الدين. أما إذا كنت أحفظ حروفه ولا أفهم معانيه هذه مصيبة في الحقيقة. أنتم ماذا تريدون من دخولكم إلى المعهد؟ ماذا تريدون؟ تريدون دنيا؟ ليس فيه دنيا. تريدون ما عند الله عز وجل؟ إذن يجب أن تجتهدوا. وهو لا شك طريق إلى الجنة. من سلك طريقا يلتمس فيه علما نافعا سهل الله له به طريقا إلى الجنة. هذا طريق إلى الجنة. لذلك طريق إلى الجنة يحتاج إلى جهد حتى أنا أسلك الطريق. إذا أنا أريد أن أسافر في الدنيا أتعب، فكيف إذا كنت أنا أريد أن أسافر إلى الله عز وجل وأريد أن أصل إلى الله والله راضي عني؟ لابد أن أتعب وأجتهد في هذا. ولذلك يكفي في العلم الشرعي من حسناته أنه يحفظ أوقاتكم في خير. يعني الناس الذين لا يعرفون لا يطلبون العلم ما يدرون ماذا يفعلون في أوقاتهم. أما تسمعون كثير من الناس يقولون طفشانين، ما ندري ماذا نفعل، نريد نضيع الأوقات، نريد نضيع وقت، فيتكلمون في أشياء، خصوصا النساء. الآن بعض الشباب والشابات انشغلوا في الواتساب هذا وأصبحوا يتكلموا ما هب ودب. السبب كما ذكرنا أنهم يشعرون بالملل، يشعرون بالضيق، يشعرون بطول الأوقات، ما عندهم أهداف في حياتهم. أما طالب العلم عنده أهداف في حياته، فهو بين حفظ جديد أو فهم جديد أو مراجعة قديم أو استذكار قديم. وبالتالي إذن دائما حياته متجددة،
دائما الإنسان إذا كان عنده هدف فإنه لا يشعر بالملل لأنه يسعى لهدفه. ما الذي يشعر بالملل؟ هو الفارغ. لذلك انظروا أنتم إذا كنت أنت أم أو كنت أخت، انظروا إلى أيام الإجازات. الناس في أيام الدراسة الطلاب منضبطين، يعني ينامون مبكرا يستيقظون مبكرا ومذاكرة، وقتهم مرتب، وقتهم منظم، يومهم منظم. لكن عندما تأتي الإجازات سهر في الليل، وفي النهار نوم إلى الظهر أو بعد الظهر، وإذا استيقظ من النوم ما يدري ماذا يفعل، ودائما يشتكون الطفش. ولذلك الناس في الإجازات يبحثون عن متنزهات تنزهوا فيها أو ملاهي أو ملاعب. لماذا؟ لشكوى الأولاد، يشتكون من المال والطفش، ما عندهم شيء يشغلهم. فهذه طبيعة البشر، إذا لم يكون الإنسان مشغول يشعر بالضيق والملل، وربما ساقه الضيق والملل إلى الدخول في شيء محرم فيه هلاكه في الدنيا والآخرة. ما الذي دفع بعض الشباب إلى الدخول في المخدرات؟ من شدة الضيق والملل وكثرة الأوقات، وربما تجتمع عليه بعض المشاكل الدنيوية، فعند ذلك يهرب إلى المخدرات والخمور، وهذا بلاء. وبعضهم يهرب إلى الأفلام والتمثيليات والنكات إلى آخره، فيضيع عمره. لهذا طلب العلم من أعظم ما يحافظ على أوقاته، وهو مقرب لي إلى ربي عز وجل، وبه أعرف كيف أستفيد من عمري ومن حياتي. كلما ازددت علم كلما ازددت فهم للحياة، كلما ازددت ذكاء، ازددت حكمة. ولذلك اهتموا بهذا، يعني اهتموا بقضية العلم الشرعي، وانظري تأثير العلم في نفسك. فإذا وجدت كما قلنا أن العلم أثر فيك إيجابا فاحمد الله، وإذا كنت لم تتغيري لومي نفسك من الآن، حاسبي نفسك لماذا لم تتغيري، لماذا تسمعين العلم الشرعي والمواعظ والدروس والعظات والعبر ومع ذلك تأثرين ولا تعملين؟ هل تريد أن تكوني والعياذ بالله كمثل الحمار يحمل أسفارا؟ لذلك احذري من هذا. أصول الفقه مادة جديدة كما قلنا، لها فوائد، وسندخل في هذه المادة حتى تفهموها شيئا. وكونكم درستم شيء من الفقه في كتاب الفقه فيساعدنا ذلك في فهمكم لأصول الفقه. أصول الفقه، لاحظوا كلمة أصول فقه مركبة من كلمتين، كلمة أصول وكلمة فقه. فإذا نظرنا إلى هذه الكلمة على أنها مركبة من كلمتين، كلمة أصول وكلمة فقه، فهي مركب إضافي. فكلمة أصول، الأصول جمع أصل، والأصل في اللغة هو الأساس الذي يبنى عليه غيره، الأساس الذي يبنى عليه غيره. إذا أردنا أن نبني منزلا نحفر حفرة نؤسس أساس قوي ثم نرفع البنيان، فالأساس هذا هو الأصل، فما يبنى عليه غيره هو الأساس وهو الأصل. هذا معنى كلمة الأصول في اللغة. وأما في الاصطلاح فتطلق كلمة الأصول على عدة معاني. تطلق بمعنى كلمة الأصول التي هي جمع أصل، الأصل كلمة أصل تطلق على عدة معاني. تطلق بمعنى القاعدة العامة، القاعدة العامة، يعني عندما نقول مثلا الأصل في الأمر الوجوب، يعني القاعدة العامة أنه إذا جاء الأمر يراد به الوجوب. وكذلك أيضا تطلق على الدليل، عندما نقول مثلا الصلاة واجبة والأصل في وجوبها قول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا أقيموا الصلاة،
الزكاة واجبة، والأصل في قول الله تعالى يا أيها الذين أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، وهكذا. فبالتالي الأصل يطلق أيضا على الدليل. طبعا يطلق على غير هذا، لكن ذكرنا معنيين فقط كما جاء في المذكرة عندكم. كلمة الفقه في اللغة معناها الفهم، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، يعني يفهم قولي. معنى الفقه في اللغة يعني الفهم. وأما الفقه في الاصطلاح فهو العلم بالأحكام الشرعية الفرعية من أدلتها التفصيلية. العلم بالأحكام الشرعية الفرعية من أدلتها التفصيلية، هذا معنى الفقه في الاصطلاح. هذا بالنسبة إذن لتعريف الأصول الفقه على أنه مركب إضافي. عرفنا كلمة الأصول وعرفنا كلمة الفقه. وعندما نقول في تعريف الفقه بأنه العلم بالأحكام الشرعية، يخرج هذا بكلمة العلم بالأحكام الشرعية يخرج الأحكام مثلا العقلية أو اللغوية. كوننا نتكلم عن الشرعية يعني إذن نتكلم عن الأمور المتعلقة بالشرع. والأحكام كما سيأتي معنا هي مثل الوجوب والاستحباب والتحريم والكراهة كما سيأتي معنا بإذن الله تعالى. العلم بالأحكام الشرعية الفرعية هذا الفقه، ليس بالأحكام الشرعية الإجمالية، لأن الإجمال هذا ندرسه في أصول الفقه، وأما التفصيل ندرسه في الفقه. يعني أنتم تذكرون في الفقه ندرس مثلا كتاب الطهارة، درسنا كتاب الطهارة، كتاب الصلاة، رأيتم كثرة المسائل التي نتحدث عنها، نتكلم عن الفروع. العلم بالأحكام الشرعية الفرعية من أدلتها التفصيلية. يعني إذا لسنا ننظر إلى أدلة الفقه إجمالا، إنما ننظر إلى الأدلة التفصيلية، كل مسألة بذاتها. ويكون هذا عن طريق الاجتهاد والنظر في هذه الأدلة. أما بالنسبة لتعريف كلمة أصول فقه باعتبار أنها لقب لفن معين، الآن أصبح كلمة أصول فقه لقب لفن لعلم معين، وهو العلم الذي سندرسه الآن. إذا قيل أصول فقه مفهوم. فما هو هذا؟ هو علم يبحث عن أحوال أدلة الفقه الإجمالية. علم يبحث عن أحوال أدلة الفقه ليست التفصيلية وإنما الإجمالية، وطرق الاستفادة منها وحال المستفيد. هذا هو أصول الفقه. علم أصول الفقه هو علم يبحث عن أحوال أدلة الفقه الإجمالية وطرق الاستفادة منها وحال المستفيد. يعني لاحظوا لما قلنا أدلة الفقه الإجمالية إذن تختلف عن أدلة الفقه التفصيلية. التفصيلية في الفقه، أما الإجمالية نحن نتكلم عنها في أصول الفقه. طرق الاستفادة منها يعني طرق الاستفادة من هذه الأدلة، يعني كيف نستطيع أن نفهم هذه الأدلة ونستخرج منها الأحكام. يعني عندما أعرف أن الأصل في الأمر الوجوب، والله يقول يا أيها الذين آمنوا أقيموا، كوني أعرف أن هذا أمر إذا معناه أنه يجب على الإنسان أن يقيم الصلاة. فهذا طريق الاستفادة من هذه الأدلة. وحال المستفيد يعني المجتهد، الذي يستفيد من هذه الأدلة هو الإنسان العالم المجتهد. فنريد أن نعرف من هو هذا المجتهد، ما هي أحواله. هذا هو علم أصول الفقه. هذا معناه، هذا تعريفه. علم يبحث عن أحوال أدلة الفقه الإجمالية وطرق الاستفادة منها وحال المستفيد. طيب ما هو موضوع علم أصول الفقه؟ ما هو موضوع علم أصول الفقه؟ موضوعه من التعريف، يبحث عن أحوال أدلة الفقه. إذا هذا هو موضوع الأدلة الموصلة إلى معرفة الفقه وكيفية الاستدلال بها على الأحكام مع معرفة حال المستدل من التعريف.
من التعريف لأحوال أدلة الفقه الإجمالية، طرق الاستفادة منها، حال المستفيد. هذا موضوع أصول الفقه، الأدلة الموصلة إلى معرفة الفقه وكيفية الاستدلال بها على الأحكام مع معرفة حال المستدل والمستفيد. هذا هو موضوع أصول الفقه. علم أصول الفقه هذا موضوعه. طيب ما هي فائدته؟ هل في علم أصول الفقه فائدة؟ طبعا فائدته هي العلم بأحكام الله تعالى، العلم بأحكام الله تعالى. طيب لماذا أنا أريد أن أتعلم أحكام الله؟ لأفوز بالسعادة في الدنيا والآخرة كما ذكرنا لكم. فبالتالي إذن سعادتي في الدنيا والآخرة متعلقة بعلمي لأحكام الدين، لأني أعرف بذلك لماذا خلقت، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. طب أنا الآن علمت أني خلقت من أجل أن أعبد الله. نسأل أي إنسان مسلم هذا السؤال سيجيب بهذا الجواب، لماذا خلقت؟ سيقول لأعبد الله. لكن ننظر إلى أحواله، ليس كلهم يعبد الله كما ذكرنا، كثير مشغول باللهو واللعب، كثير من الناس اكتفى بالعبادة بمفهوم العبادة أنها مجرد الصلاة والصيام، يقول الحمد لله أنا أصلي الصلوات الخمس، وأنا أصوم رمضان، وأنا حججت الحمد لله، وأزكي. هذا اقتصر على هذا فقط. طيب بقية الأوقات، يعني الصلاة كم تستغرق منك؟ لو كان كل صلاة ستأخذ 10 دقائق، طيب 10 دقائق في عدد 5 هذه 50 دقيقة، يعني أقل من ساعة. طيب لنقل أن مع الوضوء والذهاب إلى الصلاة يعني أخذ مثلا ساعتين صلاة. طيب وبعدين 22 ساعة من اليوم أين ذهبت؟ لاحظتم أن يعني كثير من الناس أوقاتهم والعياذ بالله في غير فائدة. تصوم شهر في السنة، حججت مرة في العمر، تزكي كل سنة مرة. طيب هذا فقط؟ أين التنافس؟ وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. أين المسابقة والمسارعة على الخيرات؟ نحن نطالب أن نسابق غيرنا. الناس يتنافسون في الدنيا ويتسابقون من أجل الدنيا، لماذا لا نسابق نحن في الآخرة؟ إذا رأيت الناس ينافسونك في الدنيا فنافسهم في الآخرة، والذي ينافس في أمر الآخرة سيسعد في الدنيا وفي الآخرة، بخلاف الذي ينافس في الدنيا فقط فإنه يكون يعيش شقاء وهو لا يشعر بذلك. لماذا؟ كما قلنا يصاب بالأمراض والأوجاع كله لأنه يصبح متعلق بالدنيا، يسعد إذا جاءته ويشقى إذا ذهبت، والدنيا متقلبة بالناس. ما الذي ثبتت الدنيا على حال واحدة؟ أوقات الإنسان منا يشعر يصيبه نكد وضيق ولا يدري سببه، فجأة سبحان الله تكوني سعيدة، فجأة تشعري أن صدرك انقبض وأنك تشعر بضيق شديد. هذا أحوال الناس، هذه حال الدنيا. لن تجدي أحد في الدنيا سعيد سعادة مطلقة ما أصابه شقاء ولا بلاء، حتى الأنبياء والرسل. لكن في الظاهر كلام على الظاهر، لكن لماذا نقول بأنهم أسعد الناس؟ لأنه حتى البلاء الذي يصيبهم يسعدون به. عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. إذن هذا حال مسلم سعيد. لماذا؟ لأنه إذا أصابته سراء استعمل هذه النعم في طاعة الله، وإذا أصابه شدة وبلاء فإنه يصبر فيستأنس. لكن سبحان الله إنسان متعلق بالدنيا، إن أصابته نعمة ربما بطر وتكبر واستعملها في معصية الله، وإذا أصابته مصيبة ربما أثرت على صحته بل بعضهم يموت. مات أناس عندما سقطت الأسهم ونزلت، مات أناس بسكتة قلبية بسبب ماذا؟ بسبب عدم تحمله للأزمات التي حصلت لهم. أناس أصابهم ضغط، أناس أصابهم سكر، أناس شلت أطرافهم، صدمة نفسية بسبب خسارته المالية الفاجحة في الدنيا. فأما المؤمن فإنه يتلقى هذه المصائب بسعة صدر
وإن ضاق صدره عرف كيف يوسع هذا الصدر وكيف يلجأ إلى الله عز وجل، فلحظات وينشرح صدره ويستقيم حاله. إذن هذا فائدة علم أصول الفقه، أني أعلم أحكام الله تعالى التي هي طريق للفوز والسعادة في الدارين. طب هذا العلم من أين يستمد مادته؟ يستمد مادته من ثلاثة أمور: من علم أصول الدين يعني التوحيد، فالتوحيد يعتبر مصدر من مصادر هذا العلم. لماذا؟ لأن الأدلة الشرعية تتوقف على معرفة الإنسان بربه عز وجل. يعني عندما أنا أثق أعرف ربي عز وجل أعلم أن القرآن هو كلامه، وعندما أعرف ربي عز وجل أعرف أن محمدا صلى الله عليه وسلم هو نبيه، وبالتالي أعرف الواجب الذي علي تجاه القرآن والواجب الذي علي تجاه النبي عليه الصلاة والسلام. فأعرف إذن أن المصادر الشرعية القرآن والسنة. كذلك أيضا هذا العلم يستمد مادته من علم اللغة العربية. كيف سنفهم القرآن والسنة والقرآن والسنة بلسان عربي مبين؟ كيف سأفعل ذلك؟ عندما أفهم اللغة العربية سأفهم القرآن والسنة. ولذلك انظروا الفرق بين العربي وبين العجمي. العربي يسمع القرآن ويفهم، والعجمي يسمع القرآن ولا يفهم، قد يتأثر به لكن لا يفهمه. فرق بين هذا وهذا. وبالتالي لو جلست أنت مع ناس يتكلمون بلغة غير اللغة التي تفهمينها، إن ضحكوا ربما تضحكين أنت لكن ما أدري لماذا يضحكون. إن بكوا ربما تأثر أنت وتبكين لكن لا أدري لماذا يبكون. فالإنسان قد يتوافق مع الآخرين ويشاركهم في مشاعرهم، فيضحك إذا ضحكوا ويبكي إذا بكوا، لكن مشاركة وجدانية فقط. أما إذا كان يفهم فبالتالي سيضحك عندما يرى أن الأمر يستحق الضحك، وسيبكي عندما يرى أن الأمر يستحق البكاء. واضح؟ لأنه فهم. فبالتالي علم اللغة العربية مهم لأنه به نفهم القرآن والسنة. وبالتالي أصول الفقه يستمد مادته أيضا من اللغة العربية، وكذلك أيضا يستمد مادته من الأحكام الشرعية من حيث تصورها. لا بد الإنسان لا نستطيع أن نحكم على الشيء الذي تصورناه. كيف أحكم على شيء؟ يعني لو قلت لك ما حكم كذا مثلا، إيش كذا؟ يعني أقول ما حكم كذا، طيب لا بد أفهم ما هو كذا، هل هو مشروب أو مطعوم أو ملبوس أو مركوب أو ما هو بالضبط كذا؟ هذا لا بد أفهم ما هو. وبالتالي لن أستطيع أن أحكم على شيء حتى أعرف هذا الشيء وأتصور هذا الشيء، بعد ذلك أستطيع أن أحكم عليه. لكن أحكم على شيء وأنا ما أدري عنه. يعني الناس يسألون مثلا عن زواج المسيار مثلا، طيب إيش زواج المسيار؟ إذا كنت أنا ما أفهم إيش المسيار كيف أستطيع أن أحكم عليه؟ فبالتالي إذا كان الناس يختلفون في تعريف زواج المسيار لابد أن تختلف كذلك الأحكام. ولهذا من أراد أن يعرف الحكم الصحيح لابد أن يتصور التصور الصحيح ويعرف الصورة الصحيحة لهذا الزواج حتى يأخذ الحكم الصحيح. طيب إذن هذه المواد، هذا الأشياء أو الأمور التي نستمد منها أصول الفقه. طيب ما حكم تعلم أصول الفقه؟ ما حكم تعلم أصول الفقه؟ تعلم أصول الفقه فرض كفاية، ليس واجب على كل أحد، وإنه فرض كفاية. يعني إذا قام به من يكفي من الأمة سقط الإثم على الباقين. طب لماذا؟ لأن هذا العلم يقوم به الدين، مثل الفرائض. علم الفرائض هل يجب علي وعليك وعلى الجميع أن يتعلم الفرائض؟ لا، لكن يجب أن لا يضيع هذا العلم. فلا بد أن يكون من الأمة من يقوم من يكفي من الأمة ليتعلم الفرائض حتى ما يضيع هذا العلم.
لكن لو أن الأمة كلها تركت هذا العلم وضاع، الأمة كلها، كل من كان يستطيع أن يتعلمه ولم يتعلمه فإنه يأثم. لهذا فرض على الكفاية، يجب على ولاة أمر المسلمين أن يحرصوا على أن يكون هناك من يكفي ليتعلم هذا العلم. فأصول الفقه فرض كفاية وليس فرض عين. لكن مثلا تعلم الصلاة فرض عين، لأنه يجب على كل إنسان بالغ أن يصلي. فهذه مقدمات لعلم أصول الفقه، لنكمل إن شاء الله في لقاء آخر. نسأل الله تبارك وتعالى جميع التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه. جزاكم الله خير، بارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.